عظم الله لنا ولكم الأجر بمصاب سيد الشهداء أبا الأحرار أبا عبد الله الحسين وأصحابه الغر الميامين. وستبقى صرخة عاشوراء مدوية في سماء الدنيا حتى يأخذ بثأر الحسين عليه السلام وأهل بيته. نعزي الأمة الإسلامية بذكرى استشهاد الإمام الحسين، استعدادات قضاء العزيزية بمناسبة ذكرى استشهاد الإمام الحسين، توافد كافة المواكب الحسينية من كافة الأقضية والنواحي. بالنسبة لقضاء العزيزية، تعتبر قضاء العزيزية كربلاء الصغرى، وإن شاء الله احنا نعاهد الإمام الحجة عجل الله فرجه ونبقى على العهد باقين لإحياء شعائر. كربلاء مصغرة ومواكب خير من الله، وكل جميع اهل العزيزيه، مو بس العزيزيه الولاية داخل العزيزيه، اطراف العزيزيه، القرى كلها تجي، مواكب ومحاضرات بالحسينيات العالم تروح بها، وبها هنا المواكب، كل المواكب مواكب خير من الله، وكل الشباب العزيزيه يعني اتجاه متجهين لقضيه الحسين، الامام الحسين، اتجاه كلش جيد، والشباب شباب واعي وخير من الله، مواكب من خارج العزيزيه، الاطراف العزيزيه، وهنا بالولايه كلها تتجمع كل سنة. هاي احنا على ان شاء الله، وهي هاي تعلم هاي الاجيال الصغار تتعلم على حب الحسين وعلى قضية الامام الحسين، يعني متخذين طريق محمد وآل محمد. أنا عندي اثنين ولد شهداء، واحد انطيته للكاظم جسر الأئمة، وواحد بالموصل استشهد، واريد الله يستر على امته ويرحمه برحمته. الشهداء الحشد وشهدانا الجيش، اي والله ونعمه. شوف هالرحمه هاي، يعني ذكرى ابو عبد الله ما راح من جيل لجيل، مو نعمه؟ اي والله، والله كريم يا يمه. اريد الله يحمي هاي اللي يطمون على ابو عبد الله، يحميهم ويسترهم. اي والله، والله كريم. مواكبنا عامرة ان شاء الله، والحسين سلام الله عليه كل سنة يتجدد لنا، ها، والحمد لله والشكر. وهاي المواكب عامرة باهلها وناسها، واحنا اهل العزيه كربلاء الثانية، تعتبر كربلاء الثانية المصقره، اي، والناس خير من الله. وشوفين المواكب، توزيع الشاي والماء والهريسه والتمن والقيمة، والحمد لله والشكر، وهذا فضل من الله سبحانه وتعالى، والحمد لله. علي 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 الرحيم. في قضاء العزيزية تحديدا في محافظة واسط، إحياء واقعة الطف تختلف عن باقي مناطق العراق، كونها كربلاء المصغرة لما تحمله هذه المدينة من طابع حسيني، وأن ثورة عاشوراء هي خلاصة الرسالة المحمدية، خلاصة الإسلام كله تتجسد في معركة الطف. أهالي قضاء العزيزية، مواكب قضاء العزيزية، خدمة قضاء العزيزية ليلا ونهارا يقدمون الخدمة من أجل إحياء هذا اليوم وهذه الأيام وهذه الشعيرة المقدسة. شكرا لكم وشكرا لقناتكم الرقيقة. السلام عليكم، عظم الله أجركم بوفاة سيد الشهداء أبو عبد الله الحسين وأخيه أبو الفضل العباس. احنا موكبنا اسمه موكب عبد الله الرضيع، وصاحب الموكب اسمه ياسين عليوي. موكب ان شاء الله نخدم كل الخدام، احنا خدمة للخدام ان شاء الله. والعزيزية يسمونها كربلاء. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك وعلى أصحابك. احنا بخدمة الحسين من السقوط لليوم، مواكبنا اذا هنا وذا. بالأربعين آخر يوم. احنا هنا بخدمة الحسين أبو عبد الله، وهاي الجماهير هذه تشوفينها انت، هاي خير من الله سنوية، الله يرحم علينا خيريات ابو عبد الله، خيريات ابو فضل العباس. واحنا خدمة الزوار من الصيرة ومستمرين سنوية على النهج هذا. والسلام عليكم ورحمة الله. سلاما لمعشوق قد هامت به القلوب جنونا. لقناة رقمية نيوز، مريم القرغولي، كربلاء المصغرة، قضاء العزيزي.